كل ما يخص Sons and Lovers. هواي ناس طلبوا من عندي تلخيص او يعني ملازم او الكتاب بالنسبة ل Sons and Lovers عفوا. ايضا هذه احد الاساتذة مسوي ملزمة كلش مرتبة، تحياتنا له، اتمنى له يا رب الموفقية وبارك الله به. ايضا تلخيص للشابترات كلش مرتبة هاي الملزمة. وايضا احنا عندنا ملزمة مدفوعة الثمن مترجمة كلش مرتبة ايضا، سعرها رصيد ابو الخمسة، تقدر تتواصل ويانا تشتريها. وهاي الملازم مجانا نحن ناشرينها. ولا تنسى تشترك بالقناة وايضا تنضم لقناتنا على تليجرام.